يا آل صهيون كفى، يا آل صهيون كفى، حقدا كفى ودسائس العمسام ظلما تفتري. فالسيف أمضى ما يسل على العدا، لن نخدع اليوم بقول الأشعر. فلنا مراجع في الجهاد تمرس، وخطابهم للقدس خير معبر، رغما على جور العدو وكيده. عاد لنا اليوم بوجه ماكر، إنا خبرناهم عرفنا زيفهم، سنصول فيهم صولة لغضنفر. قد كفرونا بل وزادوا في البلا، وفي الدماء قد أوغلوا بتهور. ولهم خليج العهر جاء مداهنا، إذلامهم فينا أزلامهم فينا تبيع وتشتري. واليوم إسرائيل تجدو نشوة، قومي لداعش طبلي أو زمري، قولي كما يحلو لك من غاية. ها قد خلى الجو فبيضي واصفري. كم أسرة ذبحت، كم أسرة ذبحت بفتوى داعش، وكم استباحوا عنوة من منحر. طوبى لمن نال الشهادة مؤمنا متحديا سلطان حقد جائر. مهما على القدس الشريف تآمروا تطاولوا، مهما على القدس الشريف تطاولوا، فالقدس تبقى رغم كل تآمر. من يومها تزهو عروسة أمة سيفا يسل على العدو الغادر، والغدر صفقته ستبقى وصمة يروي لها دوما حديث المنبر. المقطع الثاني: قم للحقيقة واقفا إجلالا، واطرح على ثغر السؤال سؤالا. قد جاوز السيل الزبا، وتحركت لغة السيوف لتكسر الأغلال. لن يطفئوا النور بأفواه لهم، فالنور شع من السماء هلالا. من جذوة الإيمان يسخر ساطعا، متدفقا يبدو لنا شلالا. عمق الولاء إلى المسيرة راسما، ومجسدا في فعله الأقوال. فالقدس تبقى للقضية صرخة علوية لتحرك الأبطال. ارجع بذاكرة الزمان بنظرة، وتفحص التاريخ فيما قال. قبلتنا الأولى ابتدت ناطقة، حيث احتوتنا واقعا وخيالا. واليوم مرحى للخميني الذي سل السيوف على العدو صقالا. فتواه يوم القدس نهج واضح، يبقى يحشد للمسير الرجال. فليكتب التاريخ عنه مدونا متحديا، خاض الظروف نزالا، مسترشدا بالحق مهتديا به. لله درك تنتقي الأفعال. جاهدت مندفعا بهمة واثق،
حيث اقتحمت بصبرك الأهوال للسلم، إن جنحوا فإنك جانح أو ما عدا ذاك تخوض قتالا. يا ناصرا لله حامي شرعه، سيغير الله بك الأحوال. من فكرك ارتوت الحياة وأين عد آمالها تكسو المحيط جمالا. سورا ستبقى للذي بك يقتدي، أهدي به يوم الجزاء قد نالا فخرا يقلد في الجنان وسامه مهما له قصر الزمان وطالا. واليوم وارث للإمام بحكمة خامنئي العصر حاز خصالا. واليوم وارث للإمام بحكمة خامنئي العصر حاز خصالا. فصل الخطاب وفي البيان مجلل قبس يشعشع للورى إجلالا. ورع زكي عالم إشراقه للخير ظل مواكبا ميالا. حيث تسامى وارتقى في زهده ولسان صدق فاض منه كمالا، ومذكرا بالقدس موصلة الرؤى والانحراف عن المسير ضلالا. في موقف للحق يبقى ثورة، في موقف للحق يبقى ثورة ذل بها كيد العدا إذ لا فإلى متى والقدس يشكو هجره. ويعاني من صمت لنا إهمالا، والحائط المبكى يظل محصنا، ولقدسنا قد قطعوا الأوصال. فإن سكتنا والخنوع حدا بنا فغدا سيصبح قدسنا أطلالا. فعلام أهله يحرمون زيارة، حيث الوصول إليه صار محالا. والمسجد الأقصى غدا مستودع، والمسجد الأقصى غدا مستودع مؤتمرات والحضور ثمالا. علياء هذا البيت سر وجوده، يبقى له قاموسنا المكيالا. لكن ما يجري حبائل ردة، لكن ما يجري حبائل ردة واليوم غربلها القضى غربالا. في كل يوم نستضيف فجيعة، في كل يوم نستضيف فجيعة، والحزن يسري في الدماء سجالا. أذناب حكام الخليج تفرعن، أذناب حكام الخليج تفرعن، ها هم أذاقوا الثائرين نكالا. هم يرقصون على نزيف دمائنا، ذقنا ومن ويلاتهم أشكالا. فدماؤنا ظلت تسيل زكية والكل يستبق الحديث جدالا. أصبح بيت الله ممنوع لنا ومستباحا لليهود حلالا.
لله درك يا علي المرتضى. فالصبر زاد بجرحنا إيغالا، شر البلية يدعي سلمانهم باسم العروبة يجمع الأموال ليبيع ما يبقى لنا من أرضنا، والصوت يبقى هاتفا يتعالى: أخزاكم الله كفى تطبيعكم، أطفالنا تجري الدموع زلالا، وصفقة العاري سنرفع ضدها سيفا ثقيلا ثائرا خيالا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.